من هو أول قائد لجيش المسلمين بأول معركة في البحر؟ عبد الله بن سعد بن أبي سرح، عمرو بن العاص، عقبة بن نافع. الإجابة هي عبد الله بن سعد بن أبي سرح رضي الله عنهم جميعا. لا تنسى عمل لايك والاشتراك في القناة ليصلك كل جديد، واكتبوا في التعليقات اللهم صل على رسول الله. شاهد بعض الفيديوهات في القناة ستجد ما يعجبك.